في سويسرا Uber توصل تعمل شهرية قيمة 6000 فرنك سويسرية. لهنا باش نحكيو قداش Uber تخلص، قداش الناس تاخو على ال commande في Uber. اولا باش نحكيو على Uber باش يبدا في بالكم اللي فيها الماكله، ماناش باش نحكيو على Uber Taxi. Uber Taxi نعملوا لها حلقة اخرى. بقينا قبل ما تبدا الفيديو اعمل like، commentaire، وفضلا وليس امرا اذا تعمل لنا abonner وتحكي لنا على تجربتك. واليوم باش نحكيو على برشا حقائق نتاع Uber اللي برشا ناس هولت الحكاية وما هيش كيما الناس تستخيل. Uber حاجة مزيانه على الاخر، حاجة ماهيش رسميه، ما تنجمش تكون رسميه، ما تنجمش تخلص بها كريك في سويسرا وتخلص بها عيشتك الكل، وقت اللي Uber مسهلت لك باش تخدم الحاجات هذوما الكل في اريحيه. نحن بطبيعتنا نختاروا Uber، علاش؟ على خاطر Uber وقت اللي تحب تخدم تخدم، وقت اللي تحب ترتاح ترتاح. باهي، اول حاجة باش نحكيوها، اما تخدم بالبسكليت ولا بالموتور ولا بالكرهبة. الفرق اللي بالبسكليت راهي commande ماهيش غالية على خاطر ما عندكش لا essence ولا حتى شيء. بالموتور الفرق بين البسكليت والموتور تزيد 2 francs على ال commande ولا 1 franc على كل commande. بالكرهبة النجم يوصل حتى ال commande زايدة 4 فرنك، 5 فرنك. اما حط في مخك في سويسرا بالكرهبة ما يجيوش برشا des commandes في النهار، ينجموا يجيوك 5، ينجموا يجيوك 6، انت وال commande وقت اللي راك تنجم توصل زوز في نفس ال commande. اول حاجة تجربتي صارت مع البسكليت. البسكليت وصلت نهار انا خدمت نهار كامل، نحكيو على قرابة 14 ساعة، 15 ساعة، عملت فيهم 189 فران البسكليت ماهيش électrique. وصلت عملت حتى 60 كيلومتر بالرسمي. النهار هذاك ما ننساهوش، اول نهار خدمت فيه Uber وفرحان، mais راني من غدوة ما نجمتش نقوم من الفرش وعلى خاطر بالرسمي تعبت على الاخر. ثاني حاجة باش نحكيو عليها تجربتي بالموتور اللي كانت تجربة فاشلة، وفي الحلقة اللي قبل حكيت كيفاش تخطيت خطية قيمة 2000 فرنك سويسرية. أما فما نهار خدمت فيه نهار كامل بالموتور كيف كيف جبت 200 فرنك سويسرية. أما كيفاه جاو، وقتاه جاو، أنا من نهارات راهو يفرق. ما تنجمش انت نهار الاثنين تجيب 200 فرنك سويسري على خاطر نهار الاثنين ما فماش برشا خدمه، نهار الثلاث ما فماش برشا خدمه، نهار الاربعاء ما فماش برشا خدمه. Uber تتحرك في سويسرا الخميس، الجمعة والسبت، وحتى لحد راهو ما فيهوش برشا خدمه، مش كيما الجمعة والسبت. باهي، تبقينا قداش ال commande؟ الكوموندات بين 7 فران، 6 فران، 5 فران، وفما كوموندات بين 9 فران، 10 فران، 11 فران سويسرية. وصلت حتى ال commande النهار تاخذهم مع بعضهم deux commandes، mais انت تاخو مع بعضه 14 فران، 15 فران، 16 فران سويسرية. الحاجة باهية في Uber راني قلت لك تخدم وقت اللي تحب، ما عندكش شكون يحكم فيك، تخدم مرتاح. mais Uber ماهيش خدمة تكون رسمية. أعز حاجة باش تربح من Uber وباش تحس روحك ربحت من Uber وقت اللي انت تكون عندك خدمة normale وباش تخدم مع Uber الجمعة والسبت ولا حد وفي وقت الفراغ، يعني وقتها تحس Uber بالرسمي حاجة مزيانة على الاخر. اما راك باش تخدم من الصباح لليل Uber راهي حاجة ماهيش سهلة، راهو فما البرد، راهو الثلج، راهو كان بالبسكليت تجمد، كان بالموتور تجمد، حتى كانك بالكرهبة راك باش تجمد، على خاطر بالرسمي البلاد هذيا بلاد برد. تقول انت في الصيف راهي سخانة بالرسمي مش normal. ولهنا زادا ماهوش تسبيل هذايا، راهو ما فماش حاجة بالساهل، هذه هي الحياة، لازمنا نتعبوا باش نجيبوا الفرنك وباش نلقاو رواحنا على الاقل معناها ماناش فاضيين، ما عندنا ما نعمل. باهي، تنجم توصل 6000 صعيب برشا. اكثر حاجة تنجم توصلها في سويسرا Uber اللي هي 4000. نتصور في ال 4000 فما ناس وصلت خذات 6000 وخذات 5000. وقتاش؟ وقت اللي فما راس عام، وقت اللي فما شهر فيه برشا ناس ما جاتش تخدم Uber ولقى روحه هو في المدينة هذيك الأقلية، يعني برشا كيما نقولوا كانوا يخدموا 50، الشهر هذاك يخدموا كان 20 وقت اللي يجي برشا كوموندات. وفما ناس صحيح دخلت السوم هذاك، اما كيما قلت لكم يخرج 8 متاع الصباح يروح ما الساعتين متاع الليل. شكون باش ينجم ال rythme هذايا انه تخرج من 8 متاع الصباح تروح المساعتين متاع الليل؟ وباش نزيدك حاجه، قد ما تقعد. قد ما كومونديت ينقصوا عندك، على خاطر Uber عامل système يحب الناس الكل تدخل كيف كيف. ما ينجمش Uber يعطي لذاك 200 francs في النهار وغيره عامل نهار كامل باش يعطيه 100. لا، Uber ديما يعطيك انت 200، انت 200، انت 200، ولا انت 100، انت 100، انت 100، يقسم لهم. واللي باش يقعد اكثر، باش يجيو برشا كوموندات، راهم باش يمد الجديد اللي بدا تو. ما ينجمش عباد جات جدد باش تخدم، مثلا عبد عنده 10 سوايع يخدم اونلاين وعبد جا توا، السيد اللي متاع ال10 سوايع راهو ما عادش يزيدوا يعطيوها برشا، باش يعطيو للناس اللي جات العشية. خاطر انا جربتها وبالتجربة ذيا ومعايا صاحبي، خدمت من الصباح لليل. في الليل وقت اللي فما برشا خدمة ما جاتنيش برشا خدمة، وقت اللي صاحبي بجنبي وصحابي ونحن ملمومين جاتهم برشا خدمة، على خاطر انت اونلاين قعدت برشا. هذاك علاش قلت لك Uber راهو مش بالسهل باش توصل تدخل ال6000 اللي الناس تحكي عليها. لا، راهي صعيبة، راهي ماهيش مستحيلة، mais هاني قلت لك وشكون باش ينجم يقعد في البرد هذايا من الصباح لليل؟ هذا لازمك تفهمه.